اهلا بحضراتكم واولى فقرات برنامج يوم جديد. النهارده هيكون معانا احمد جمال، قارئ ومهتم بالشأن الادبي والثقافي، والحقيقه فقره البيست سيلر بنحاول ان احنا نطرح فيها مجموعه من النواحي الثقافيه الادبيه، يكون لينا اطلاع على الحركه الادبيه ليس في مصر فقط ولكن في العالم اجمع. هناك الكثير من المراحل والمجالات اللي احنا لازم نتكلم فيها ويكون لنا تغطية عن هذا الشأن وهو الخاص بالشؤون الأدبية والثقافية. أهلا بك أحمد، صباح الخير. أهلا وسهلا، صباح النور. أحمد، خلينا نبدأ من فقدان القيمة الكبيرة في عالم الترجمة أستاذنا الكبير أبو بكر يوسف، والحقيقة فقدنا شخص كان ليه القدرة على اقتحام مجال جديد وهو الأدب الروسي والترجمة من الأدب الروسي، وخلى عندنا حالة من حالات الاطلاع على هؤلاء الكتاب الكبار الذين أسروا الأدب الروسي بالكثير من الكتابات. تفضل يا أحمد. هو ده حقيقي، هو أبو بكر يوسف الله يرحمه، واللي كان موته خبر حزين جدا لأي مهتم بالشأن الأدبي في الوطن العربي، لأن الراجل كان من الجيل الأول اللي ترجم مباشرة من اللغة الروسية. صحيح. هو مواليد 1940، من الستينات اتنقل الاتحاد السوفيتي للدراسة والاستقرار هناك، وساهم مساهمة كبيرة جدا في نقل الأدب الروسي لينا. صحيح. وبالحديث عن الأدب الروسي، هو من أهم الآداب المؤسسة والمؤثرة في الأدب العالمي. لما بنتكلم عن الأدب الروسي بنتكلم عن أهم روائيين ظهروا، دوستويفسكي وتولستوي، أهم كتاب قصة قصيرة ظهروا جوجول وتشيخوف، أهم شعراء زي بوشكين. فدول كانوا عامل مؤثر جدا على أي أدب، سواء أدب عربي، أدب أمريكي، أدب أوروبي بكل تنوعاته، وكانوا أساس للتنوع والتميز الأدبي اللي عند أي أديب. مفيش أديب طلع إلا وكان تأثر بالناس صحيح. دي. صحيح. أبو بكر يوسف بدوره كمترجم من الروسية مباشرة كان قدم لينا الأدب الروسي بالشكل اللائق بيه. لو أبو بكر يوسف ما كانش موجود ما كناش عرفنا واحد زي تشيكوف بالشكل المبهر. صحيح. تشيكوف هو يعني أهم كاتب قصة في القرن العشرين. إنجاز أبو بكر يوسف في ترجمة تشيكوف تحديدا، ده طبعا غير إسهاماته الكبيرة واللي قدمها لنا، كان حاجة في منتهى العظمة بصراحة. أنا في وجهة نظري أن المترجم ليه دور كبير لا يقل عن الكاتب، لأن لما بتيجي تترجم عمل أدبي أو روائي، الحرفية في الترجمة وفي نقل الإحساس وفي نقل التعبير ده بيعتمد على مترجم مثقف، لديه ثقافة، لديه حالة من حالات الحرفية في نقل المعنى الحقيقي اللي بيقصده الكاتب. لان احنا في احيان كتير جدا بنلاقي الترجمه عباره عن ترجمه حرفيه بالمعنى، صامته، ما فيهاش اي نوع من انواع الاحساس او التعبير عن هذه الكلمات او هذه الترجمات. ده حقيقي، المترجم هو رسول المعرفة. صحيح. مفيش حد هيعرف يتكلم كل اللغات اللي في الدنيا فعلا. فالترجمة بتقوم بدور جسر التواصل بين الشعوب. عشان كده أبو بكر يوسف مثلا هو أول عربي نال اتحاد الأدباء الروسيين العضوية الشرفية، وده كان طبعا سبق ليه. صحيح. ما حدش قبله عملها. زائد ان هو اتقانه اللغة الروسية وإلمامه بالأدب الروسي بشكل كافي، ده ساعده ان هو لما ينقل الترجمه لينا بس ما ينقلهاش بشكل حرفي. صحيح. صحيح. يعني لا، هو نقلها بروح النص نفسه، ودي نقطه مهمه جدا. لدرجه ان معروف طبعا ان اهم من ترجم لدوستويفسكي في الوطن العربي هو سامي الدروبي. سامي الدروبي وقت ما ترجم بشغف القارئ، فترجم من اللغه اللي يتقنها وكانت الفرنسيه. صح. لما دار نشر روسية حبت تقدم النصوص الأدبية لدوستويفسكي، فوضوا أبو بكر يوسف علشان يراجع الترجمة اللي كانت عبر لغة وسيطة اللي هي اللغة الفرنسية. فراجع مراجعات أبو بكر يوسف للنص المترجم من الفرنسية بإلمامه للغة الروسية اللي هو كان يتقنها في الأساس، ده ساهم إن هو ينقل النص نقلة تانية، يحط لمساته هو كمترجم روسي مباشرة، يحط لمساته على الترجمة العظيمة اللي قدمها سامي الدروبي. ويمكن ده أكتر ما ظهر في ترجماته لشلخوف، لتشيكوف زي ما قلنا قبل كده، لكل الأدباء الروس المؤثرين في القرن العشرين. لا، وده محل ثقة من الجانب الروسي انه يشرف ابو بكر يوسف على هذه الترجمات دي. طبعا برضو نقطة ذات اهمية كبيرة. طبعا هو كان نائب وزير الخارجية الروسي فترة، كان ثمن الدور اللي
ابو بكر يوسف قام بيه في نقل المعرفه والتواصل بين الشعبين. الادب هو روح المجتمع، صح. هو روح الشعب. صحيح. احنا ممكن نقرا المؤرخين كتير وده شيء مهم طبعا. ممكن نعرف الاحداث السياسيه، الاحداث التاريخيه اللي حصلت في المجتمع، لكن يعني كيف عاش الناس عاشوا ازاي؟ الادب هو اللي بينقل الروح دي، وده شيء صعب نلاقيه الا من خلال الادب المؤرخ للمجتمعات. احنا اقتحمنا الجانب الروسي بترجمات من العربية الى الروسية، يعني لينا انجاز في النقطة دي؟ يعني اكيد، بس انا ما عنديش علم. يعني هو يعني يمكن لان احنا بنقرا عربي على طول. صحيح. يعني يمكن لو حد روسي مهتم بالادب العربي، صحيح، اكيد هيكون مهتم ان الترجمة توصل، واكيد هيكون مهتم بدراسة الاداب العربية. صحيح. واحنا عندنا ادباء عالميين يعني اكيد ترجموا للروسية كثيرا يعني. طيب احمد، احنا من فقدان هذه القامة الكبيرة في عالم الترجمة أبو بكر يوسف بنتقدم إلى الوسط الأدبي والثقافي، وأيضا إلى أسرة العظيم أبو بكر يوسف بخالص العزاء. احنا عندنا احتفال بميلاد ماركيز و100 عام من العزلة، هذا المؤلف الشهير جدا اللي ممكن الناس تختزل هذه القامة الكبيرة في هذا المؤلف. هي أشهر عمل ماركيز كتبه، هو عيد ميلاده كان امبارح. 100 عام من العزلة هي نبراس الرواية في النصف الثاني من القرن العشرين. صحيح. يعني ناس كتيرة كانوا بيعتبروها أعظم عمل روائي كتب. أيوه. وناس كتير بيعتبروها أعظم رواية في الواقعية السحرية. صحيح. وباختلاف ونقلة تانية في الكتاب. نقلة تانية في الكتابة. ماركيز قدم في 100 عام من العزلة إبداع منقطع النظير. صحيح. يعني خلى 100 عام من العزلة الرواية قبل 100 عام من العزلة وبعد 100 عام من العزلة. صح. يعني كونديرا كان بيعتبرها آخر عمل كلاسيك عظيم ممكن صحيح. نشوفه. صحيح. وكل الأدباء بيعتبروها إنها يعني حجر أساس في الرواية. لكن يعني ماركيز نفسه ما كانش بيعتبر 100 عام من العزلة أهم روايته. صحيح. أو أعظم روايته. صحيح. بس دي اللي خدت الشهرة، دي اللي خدت الشهرة وتفاصيل نشرها وتفاصيل كتابتها والمعاناة اللي عاناها ماركيز كانت مديها هالة عظيمة حوالين العمل. صحيح. لكن ماركيز بعد النجاح الساحق اللي هي حققته وبعد ما كتب تاني وبعد ما خد نوبل 100 عام من العزلة كانت يعني أقرب للجريمة اللي غطت على أعماله الأدبية العظيمة التانية. هو كان بيعتبرها كده فعلا. صحيح. ده صحيح التعبير اللي كان الشهير ليه. يعني هو كان بيعتبر إن في أعمال تانية أعظم منها، بل إن كان في أعمال ليس لدى الكولونيل من يكاتبه مثلا ودي نوفيلا ليه. هو كان عايز يتشهر بس عشان الناس تقراها. صح. خريف البطريرك ودي رواية شهيرة جدا ليه ونقلت العربية بترجمة جميلة لمارك جمال. دي رواية هو كان بيعتبرها أعظم حاجة كتبها. لكن الرواية اللي عملت الأثر الأعظم والمبيعات المهولة واللي تصدرت البستسيلر على مستوى العالم لفترات طويلة كانت 100 عام من العزلة. صحيح. بس في خبر تاني متعلق ب100 عام من العزلة، ان هي تعمل مسلسل. صحيح. وده شيء مرعب لاي محب للادب وللروايه دي تحديدا. لان ماركيز كان معارض ان اعماله تتحول لاعمال تلفزيونيه او سينمائيه. وزائد ان الروايه معقده جدا. يعني الروايه ده بس سؤال، يعني دي هتتصور ازاي عمل درامي او عمل سينمائي؟ لان فيها تداخلات كتير وفيها جداً. حاله من حالات العمق الكبير جدا في الشخصيات، وفيها حالة من حالات التدخلات النفسية. يعني ده هتبقى التعبير عنها ازاي؟ جدا. الرواية دي محدش يعرف يقراها الا ومعاه ورقة وقلم عشان تكرار الاسامي اللي فيها. وزائد ان هي اعادة تاريخ واعادة تاريخ لمجتمع ماركيز ابدع فيه. فالرعب عند اي محب للادب ان هل العمل الادبي العظيم ده لما ينقل لشاشة متلفزة او شاشة سينمائية هل هيناسب القدر العظمه اللي في الروايه ولا لا؟ يعني هو ده بيبقى خوف عند اي محب الادب. صح. لان احنا بنشوف كتير اعمال سينمائيه بتشوه الروايات اللي متاخده عنها. صحيح. صحيح. يعني وعندنا نماذج كتير للموضوع ده. فهو احنا نتمنى ان المسلسل يطلع على قدر الروايه من العظمه يعني ويكون ليه جانب من جوانب الترجمه وحاله من حالات التواجد في العالم العربي، لان احنا هنبقى ايضا شغوفين اللي احنا نتابع هذا المسلسل، لانه هيحمل ايضا الكثير من الرؤيه البصريه لهذا العمل الكبير. هو هيكون انتاج تلفزيوني ضخم، مضمون انه هتصرف عليه كويس جدا ومضمون الانتشار في العالم كله. صحيح.
فاحنا نتمنى ان هو يوصل لنا بالصوره الجميله اللي احنا منتظرينها يعني. او المتابعين لمركزه واعماله، لانه في عشاق كثر لهذه القامه الكبيره في عالم الادب. ده حقيقي. ننتقل بقى نقله تانية ونروح للبوكر والجائزه القصيره والوصول الى هذا المربع الذهبي للحصول على هذه الجائزه العظيمه، واحنا وصل لنا الوصاية. هو بعد غياب سنوات عن وصول عمل مصري صحيح. للقائمة القصيرة. احنا اول يعني البوكر هي اهم جايزة للرواية العربية في الوطن العربي. يعني رغم اي انتقادات قد تطولها، لكن بتبقى محافظة على اثرها في الوسط. صحيح. يعني الرواية اللي توصل قائمة طويلة، توصل قائمة قصيرة، تفوز بالجائزة، بتضمن صيت كبير جدا وحركه مبيعات عاليه جدا. احنا السنه دي سعداء ان في عمل لعادل عصمت، وده روائي متمكن جدا، يعني سبق وفاز بجائزه سويرس الثقافيه. والوصايا هي اخر رواياته المكتوبه، وصلت للقائمه القصيره. نقطه مهمه، وده انجاز كبير وسط اسامي كبيرة رشحت، إلا أن الرواية دي تستحق فعلا مش بس أنها توصل قائمة قصيرة، لا، وتستحق أنها تفوز وتعيد أمجاد الرواية المصرية في الجائزة دي تحديدا. قريتها أنت يعني؟ قريتها طبعا. بتتكلم على إيه، أو أنت ممكن تبسطها للسادة المشاهدين؟ هو صعب إن احنا نبسط رواية في كلمتين. صحيح. لكن عادل عصمت مهموم بالحياة المصرية. عادل عصمت مهموم بالإقليم المصري، مهموم بالبساطة المصرية. هو في رواياته كلها ده التيمة اللي بتكون ظاهرة جدا، اللي بتميز عادل عصمت، اللي بتميزه. وهو كاتب متمكن، بعيد عن الضوضاء والدوشة، بعيد عن الأضواء بالشكل اللي يخليها تأثر على إبداعه. فعشان كده العمل اللي بيطلع من تحت إيده بيطلع عمل إنساني أدبي جميل، يستحق أن يقرأ، يستحق أن يقتنى، يستحق أن هو ياخد الشهرة والصيت اللي يستحقه. هو على طول اللي بيخرج من الأقاليم. يعني تذكرت أستاذنا الكبير الدكتور أحمد خالد توفيق، كان أيضا له العالم الخاص به في طنطا، يعني حتى بلدية من عارف حتى والمكتبة، فكان منعزل ولم ينشغل بحياة العاصمة والقاهرة أو يحاول أنه ينقل محل الإقامة. أظن عادل عصمت نفس الوضع. ده حقيقي، رغم اختلاف الخط الأدبي اللي كل واحد فيهم واخده، لكن هو ده حقيقي فعلا. والعزلة عن الأضواء وتأثيرها ساعات كتير بتكون مفيدة. صحيح. يعني لو معرفتش تعزل نفسك عنها، ممكن تكون مؤثر سلبي جدا على إنتاجك الأدبي. احنا يعني انتهينا من فترة كده من معرض القاهرة الدولي للكتاب في دورته ال50، وهي كانت دورة أيضا مميزة. يعني كان التنظيم على أعلى مستوى، المكان أرض مصر للمعارض، كان في حالة من حالات البهجة من الناشرين وأيضا من السادة الزوار أو متابعي معرض القاهرة الدولي للكتاب. كان في حالة من حالات الاتساع في العرض، حالة من حالات الرؤية البصرية، إنك حتى لو في أرض اللي بتعرض فيها الكتب أنت شايف الكتاب اللي أنت عايزه، بتقدر توصل له بترتيب. فإحنا شايفين الحكاية مختلفة جدا. حتى في معرض زايد للكتاب كانت في حالة من حالات المطالبة ان يكون معرض القاهرة الدولي للكتاب يكون متواجد في زايد بنفس التنظيم بنفس الشكل. فالناشر والكاتب بقى مهتم ايضا بفكرة التنظيم وفكرة العرض المحترم جدا للكتب. ده حقيقي. هي السنة دي كانت سنة مميزة جدا لمعرض القاهرة الدولي للكتاب. النقلة الجديدة كانت بتخوف، كان فيها تخوف كبير طبعا. يعني خوف من المسافة، خوف من ان المكان في اطراف القاهرة، خوف. لكن يعني الدولة كانت حريصة قدر الامكان انها تسهل عمليات النقل للزوار. صح. وده ساهم بشكل ايجابي. صحيح. بالنسبة للمبيعات كانت عالية جدا في الدورة. المبيعات، وزائد ان العرض نفسه تقسيم الصالات كان مميز جدا. صح. يعني حتى يعني هو معرض القاهرة السنة دي ايجابياته اكتر من سلبياته. صحيح. في اول دوره في ارض المعارض، فلا في اختلاف سهل جدا ان السنه اللي جايه، السنه اللي بعدها، السلبيات دي تزول خالص. صحيح. واحنا سعداء ان احنا بقى عندنا معرض على القدر ده
من الجودة، من الدقة، من التنظيم الجيد. وده بيساعد في النهاية حركة الكتاب. صحيح. ما كانش فيه وجود للكتب المزورة، ودي حاجة مهمة جدا. صحيح. ما كانش فيه وجود لأي مخالفات أدبية كانت بتأثر على حركة المبيعات. مفيش مشاهد ممكن تقفلك من المعرض تخليك تروح. صحيح. صحيح. بالعكس، يعني الناس كانت سعيدة ومبسوطة، المكان منظم جدا، أماكن الأكل، أماكن الشرب، الحمامات. صحيح. اللي هي التفاصيل اللي بتهم اللي المستهلك. راح يقضي يوم في المعرض. هو في النهاية في المعرض الكتب سلعة. صحيح. واللي رايح كمستهلك للسلعة دي. صحيح. التفاصيل اللي حوالين السلعة دي لما بتتوفر بشكل مميز بتساعد في النهاية ان المستهلك يكون سعيد، يشتري اكتر، ينبسط اكتر، والشكل النهائي بيكون كويس. بس احنا شايفين في الكام سنة الأخيرة كده في موجة شبابية وكتابات شبابية على درجة كبيرة جدا من الاحترام. حتى اللي رايح المعرض، لو احنا نتكلم على معرض القاهرة الدولي للكتاب، هو عارف الكتاب اللي هو عايزه، الاسم محدده. فالشباب طرح نفسه بقوة جدا، قدر انه يبرز اسمه بشكل كبير. حتى المهتم او غير المهتم بالكتابة بقى عارف اسامي الكتاب. ده حقيقي، ويمكن فضل كبير من الموضوع ده يرجع لمواقع التواصل الاجتماعي. فيسبوك. صحيح. فيسبوك وتويتر، الجود ريدز، الانستجرام. يعني الناس كلها عندها المواقع دي، فبتقدر تتابع كويس وبتقدر تشوف. وزائد ان يعني القارئ بشكل عام بيقدر يتدرج في قراءاته، بيقدر يشوف ايه اللي هيجيبه السنه دي. طب هو ما عجبنيش السنه دي، هجيب ايه السنه الجايه؟ ايه اللي مش هقراه تاني؟ ايه اللي هقراه؟ ايه اللي هتابع اصداراته وهقتنيها كلها؟ فده كله يعني مواقع التواصل الاجتماعي الدور الثقافي في ناحيه الكتب، الدور الثقافي اللي بتقوم بيه دور جميل جدا في ظل تراجع الصحف. يعني هو الزمن، يعني ده في العالم كله. صحيح. الكتروني. صحيح. فهو انت لو قدرت توصل عن طريق التواصل الاجتماعي، عن طريق منصات التواصل دي، بتقدر توصل لاكبر قدر ممكن، وخاصه ان اغلب مستخدمينهم من الشباب. صحيح. واغلب اللي بيروحوا المعرض شباب. صح. يعني لظروف كتيره جدا. ففي النهايه بقى في دور ناقد الكتروني. ناقد بيقدر يوجه ويقدر، وفي نفس الوقت ليه دور سلبي، ان هو انت يقدر ينفر من عمل ما من خلال، رغم يكون ممكن هذا العمل جيد جدا. ممكن يعني. صحيح. دي ظاهرة يعني منتشرة. في لها ما له عليه ما عليها. صحيح. لكن في النهاية في حراك ثقافي بسبب المنصات دي. وده مطلوب. يعني في أي مكان في العالم هتلاقي إن المتحكم في سوق التجارة وفي سوق السلع وانتشار السلع هي مواقع التواصل الاجتماعي، ودي حاجة احنا لازم نكون معترفين بيها. لكن احنا عندنا ظاهرة غريبة، وظاهرة بدأت تنتشر كتير جدا، وانا عارف ان انا هزعل جانب على جانب. يعني احنا عندنا طغيان للرواية في هذه الفترة، وانتشار للرواية والأعمال الأدبية والقصصية والروائية، وفي المقابل الشعر بدأ يعني يقل شوية. بص يا فندم، هو ده موجود في العالم كله، مش موجود في مصر بس. يعني حتى في المعارض الدولية بنسبة المهتمين بالرواية أكبر بكتير من أي مهتم فن أدبي تاني. بس احنا عندنا وضع مختلف، احنا الديوان العرب والشعر يعني. والله يا فندم يعني فيها كلام. في الزمن ده. صحيح. دكتور جابر عصفور كان ليه كتاب مهم جدا اسمه زمن الرواية. ايوه. يعني كان بيتكلم فيه عن النقطة دي، وهوجم كثيرا، لكن الواقع بيثبت ان فعلا احنا في زمن الرواية. صحيح. والشعر مش بيتراجع، لكن كل زمن وليه متطلباته. كل زمن وليه الترند بتاعه. احنا لما بنتكلم عن الشعر العربي بنجد ان الشعر الجاهلي، الشعر الاموي، الشعر العباسي بتدرجات التاريخ. لكن في القرن العشرين على مستوى العالم كله هنلاقي ان الرواية هي اللي بتحتل المكان. المبيعات. لان المبيعات برضو نقطة مهمة. يعني مش بس المبيعات، يعني رغم ان المبيعات اكتر طبعا، لكن مثلا القيمة الأدبية للروائي بالتدريج بقت بتعلو على القيمة مش القيمة الأدبية، القيمة المجتمعية، قيمة الجوائز، قيمة الإقبال، قيمة الشهرة. من أهم أدباء القرن العشرين كان بورخس كان شايف أن زمن الرواية مش هيدوم، وأن
القصة القصيرة هي اللي هتخلد، لأن الإنسان بطبعه بيميل الحاجات القصيرة، الاختزال، اختزال الوقت أسباب الأقل كتيرة يعني. جدا. لكن العكس هو اللي تم. والرواية في الوطن العربي وانتشارها، لا منطقي ان الرواية تاخد مكان الشعر. ايه اللي بيأصل لها يا احمد؟ يعني هل الدراما وشغف الدراما انها تحول الاعمال الروائية الى اعمال درامية فهي بتخلد هذه الجزئية، ولا القارئ نفسه هو اللي بيتجه للرواية والعالم الخيال وعالم الادب وشايف نفسه في الجزئية دي، ولا الشعر من الناحية التانية بدأ يكون بعيد شوية عن الساحة، بعيد شوية عن متطلبات الشباب مثلا وأفكار الشباب وآراء الشباب؟ يعني حلها لي، حل لي المشكلة لا يا دي. فندم، هو القصص، الفن القصصي، احنا لما هنجد ان القرآن فن نص نثري طويل معجز، لكن هنجد ميل المسلم مثلا ان هو للقصص القرآني. هنجد ان سورة يوسف بما فيها من كل العبر والعظات والدروس اللي احنا بنتعلمها في حياتنا كلنا، الا ان في النهاية كانت قصة. القصص القرآني هنجد ان قصص في القرآن يعني هنجد ان الكتب المقدسة دايما كان فيها الحتة دي، لانها بتوافق ذوق الانسان. لان اسهل ان انت تدي العظة وتدي الدرس للانسان من خلال القصة اكتر من خلال صحيح. يعني زائد ان احنا مثلا العرب عندنا ألف ليلة وليلة. ألف ليلة وليلة هي الخيال الانساني. يعني ألف ليلة وليلة هي المرجع الدائم لأي أديب عايز يكتب قصة أو يكتب رواية. والنص ده لا معروف مين كتبه وقديم. فهو الرواية متأصلة في الثقافة العربية مثلها زيها زي الشعر، لكن الشعر كان لزمن طويل هو المسيطر، هو الحاكم. في الفترة دي أسس الشعر نفسها اتغيرت. احنا بنجد ان الشعر العربي التقليدي الوزن والقافية اتغير، بقى شعر عمودي، بقى تفعيلة، بقى شعر حر، بقى قصيدة نثر. فده كله، ما هو الجمهور مش هيبقى ثابت. صح. الجمهور اللي في 1900 كان بيسمع حافظ إبراهيم وأحمد شوقي مش في 2019 هيكون أميل للشعر. صح. في حين ان الرواية أكثر توافقية للذوق البشري. عشان كده بالدراما بي ده كله كان في النهاية موافق للذوق. فعشان كده هو استمر. بس في السنين الجاية برضو في استمرار للرواية، ولا الشعر هيتقدم خطوات، ولا هيفضل ثابت؟ يعني انت شايف رؤيتك ايه؟ الشعر هيفضل موجود. لا، في التقدم هيفضل ثابت في مكانه، ولا الرواية هتنحصر، ولا هتتقدم اكتر؟ صعب ان احنا نقول ان الرواية تنحصر. صعب جدا. يعني مش على المستقبل القريب. لكن الشعر دايما موجود. يعني دايما موجود، وليه قاماته وليه جمهوره وليه الناس اللي بتفضله. لكن الرواية صعب انها تنحصر. صحيح. لان النسبة بينهم هما الاتنين كبيرة جدا في الوقت الحالي، مش بس في الوطن العربي، لا على مستوى العالم كله. مين المهتم بيه يا احمد في حركة الرواية والمجموعات القصصية اللي عنده قلم مختلف في الفترة دي؟ كتاب. لو هنتكلم على الكتاب العالميين هنلاقي في نجوم كتابة. نجوم كتابة هنلاقي في أمريكا مثلا فيليب روث، وده لسه ميت السنة اللي فاتت، وده كان يعني دائم الترشح لجائزة نوبل. هنلاقي بول أوستر، وبول أوستر ده يعني سوبر ستار في الكتابة. هنلاقي في أمريكا الجنوبية هنلاقي ماريو فارغاس يوسا، وده واخد نوبل 2010. صحيح. وده هرم أدبي ثابت. صحيح. في مصر هنلاقي في نجوم ثابته. يعني في ناس الروائيين معروفين لو كتبوا ايه هيكون حدث ثقافي. صح. يعني هنلاقي يوسف زيدان، ابراهيم عيسى، احمد مراد. في طبعا ناس طالعه لكن لسه ما عملوش الاثر اللي يخليهم يناطحوا الاسامي الكبيره دي. فلا، في حركه روائيين كبيره، لكن مع ضمن العدد الكبير من الروائيين اللي موجود انت صعب تعرف. فانت محتاج فترة عشان يعني يحصل عملية نخل للعدد الكبير ده، فيصفصف مثلا على 2-3 يكونوا النجوم الجدد. صح. صحيح. بس في ظاهرة يعني منتشرة في الشباب، يعني أنا مش عارف هي دي ظاهرة ولا يعني ممكن نطبقها على شخص أو اتنين، إن أصحاب العمل الأدبي الواحد
وما بقاش في اعمال ادبيه او مجموعات قصصيه او روايات، وبيبقوا مخلدين لهذه الكتابه وهذا الكتاب ويتوقفوا على ذلك. هي دي ظاهرة موجودة من زمان في العالم كله. يعني يمكن أبرز الأسامي هاربر لي في أمريكا كتبت رواية واحدة To Kill a Mockingbird أن تقتل عصفورا ساخرا. الرواية دي يعني باعت أكتر، يعني دي أكتر حاجة باعت بعد الكتاب المقدس في أمريكا، وما كتبتش غيرها. الرواية فضلت سنين طويلة وتحولت لأفلام يعني وعلم من اعلام الروايه الامريكيه المكتوبه بالانجليزيه، ما كتبتش غيرها. صحيح. في روايه تانية لتسالينجر اللي هي الحارس في حقل الشوفان، نفس الوضع. اللي هو فكره الاديب عنده حاجه عايز يقولها بس قالها، كتب الروايه، نشرت، نجحت، فشلت. يعني من المشهور مثلا ان فرانس كافكا، وده من اهم الادباء الالمان على الاطلاق، ما كانش عايز حاجته تنشر، وكان عايزها تحرق بعد وفاته، لولا صديقه اللي ساب عنده الروايات نشرها. فهم مش عايزين، تقدر تقول ما عندهمش اللي يكتبوه، او عندهم ومش عايزين ينشروه، مش عايزين تكون الاضواء عامل ليهم، مش مهتمين. مش مهتمين بالتقدير، مش مهتمين، رغم ان الروايه الوحيده اللي هم كتبوها حققت لهم نجاحات كبيره جدا جدا. صحيح. حققت لهم كل اللي يحلموا بيه، حققت لهم اكتر من اللي اتحقق لروائيين كتبوا روايات كتير. طيب الوضع هنا في مصر يعني؟ لا احنا الوضع في مصر احنا يعني بنكتب كتير. يعني احنا بنكتب كتير، لكن وفي تشابه في كتابات كتير. طبعا، وفي ترندات. صحيح. يعني الرواية التاريخية تلاقي 100 رواية تاريخية. صحيح. رواية الرعب 100 رواية رعب. انتشرت الرعب بعد جدا. دكتور احمد خالد توفيق. يعني ده الجاد فازر بتاع الكتابة دي في مصر. صحيح. وهتلاقي عدد كبير جدا من الروائيين في المجال الواحد، وفي تشابه اجتماعي اللي هو يعني حاجة 100 مرة اتقالت. صحيح. الشكل يختلف. صحيح. والشكل ما بيختلفش بتميز. صحيح. بس في النهاية عندنا فلتر. لكن فلتر بياخد وقت فعلا. بياخد وقت عشان يقدر يحدد. وهو ده يعني مثلا في سين من الناس كتب رواية بروباجندا عالية، الفيسبوك والتواصل الاجتماعي خلاها ترند، 1000 واحد هيروحوا يشتروها. صحيح. 1000 واحد 900 لقوها وحشة. السنة اللي بعدها مش هيشتروا الكاتب ده. صحيح. لا ده هيغيروا، لا ده هينقلوا لدرجة أعلى. ففي النهاية يعني وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. صحيح. طيب احنا لو اتكلمنا على اقتناء الكتب والروايات، يعني لو احنا رجعنا تاني لمعرض القاهرة الدولي للكتاب، الناس عندها شغف انها تفضل مقتنية الكتاب وتفضل محتفظة بالكتاب وتشتري الرواية، على العكس من كام سنة فاتوا كانت بتنزل على الانترنت وبيقدر يحملها ويقراها، لكن في عودة تاني لملمس الورقي. هو ده يظهر لأي حد. بس اصل احنا 100 مليون. فلو 1000 حريصين ان هم يقتنوا الرواية، قصادهم 10,000 بيقروها PDF بيصوروها. فهو يعني نسبة وتناسب لصالح قارئ الالكتروني. صحيح. لانها اسهل، لانها اوفر تفاصيل كتير. وفي نفس الوقت في شريحة واسعة حريصة على الاقتناء، حريصة انها تنزل وتعين الكتب اللي عايزاها وتشتري وتدفع فلوس وتعمل مكتبات وتقتني بالكتب. فده موجود وده موجود. احمد، يعني حاولت اللي احنا نعمل معاك اطلاله ونستغل وجودك معانا، لان انا عارف ان انت شغوف بالحركه الثقافيه والحركه الادبيه ومطلع على ثقافات كتير، ليس فقط في مصر ولا في العالم العربي لكن في العالم اجمع. فحاولنا ان احنا ندي بانوراما خفيفه كده لمشاهدينا في الصبح، علشان نقدر يكون عندنا حاله من حالات التواصل الثقافي، وده مطلوب يا احمد في الفتره اللي احنا متواجدين فيها، لان العالم منفتح واكثر انفتاحا وعنده حاله من حالات الاطلاع الدائم على الثقافات المختلفه. احمد جمال، بشكرك وشرفتنا وصباح الخير عليك. صباح النور يا فندم. مشاهدينا، انتهت فقرتنا الاولى، وبعد الفاصل الزميله رنا مكاوي واستعراض واستكمال لبرنامج يوم جديد.